بسم الله الرحمن لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عزيز عليه ما عنتم حريص حريص فإن تولوا فقل حسبي فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ما شاء الله بارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن لقد جاءكم رسول من أنفسكم
رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت. فإن تولوا فقل حسبي الله لا فإن تولوا فقل حسبي عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش فقل حسبي الله لا إله إلا
فإن بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا لا خلقنا
لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما وما أدراك ما العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا صدق الله العظيم. اللهم ارحمنا بحرمة القرآن. اللهم ارحمنا بحرمة القرآن. اللهم نور قلوبنا بنور القرآن. اللهم نور قلوبنا بنور القرآن. اللهم اجعل في هذا المكان ببركة القرآن. اللهم زين أخلاقنا بالقرآن. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.